هلا أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. اليوم راح أسوي لكم وصفة البروفيترولز محشية بالريتش كريم باتيسير. هسه تقولون شاهين يتفيك براسنا ويحكي كل إنجليزي وإحنا كل شي مفتهمنا. بس هي هاي الوصفة هذا اسمها، صراحة ما أدري اسمها بالعربي، بس امشوا ويانا خلينا نروح نسوي الوصفة. هسه أصدقائي راح نبلش بالعجينة. راح أشتغل مثل ما أنا أشتغل كل مرة. عندي هنا هذا جدر صغير وعندي الميزان هنا، اخلي الجدر فوق الميزان واصفر الميزان. طبعا لا تشيلون اي هم، راح اكتب لكم كل المقادير بالكوب وبالمليمتر بالدسكربشن جوا. بالبداية راح احتاج 50 مل من الحليب. اوكي، هاي 50 مل حليب. اضيف فوقها 50 مل اللخ مي. اوكي، صار هسه عندنا 100 حليب ومي. راح اضيف فوقها رشة شوية شكر بيدي صغيرة، وشوية ملح، يعني رشة صغيرة باو. واخلي 40 جرام زبدة. هذه 20، هاي 40، صارت 42 بس ما يخالف. اوكي، بعد ما الصفر عندي راح ابدي اضيف الطحين شوية شوية الى ان يصير عندي 60. هسه راح نخله جيد. مثل ما تشوفون اصدقائي، اذا عندنا هنا الزبدة وبدأ يغلي الحليب، راح اضيف الطحين على السريع واحركها بسرعة. وراح اطبخها لمدة نصف دقيقة. زين، هسه عندنا اصدقائي العجينة جاهزة ودا تبرد. راح استحتاج بيضتين اطقهم بكاسة، هاي وحدة وهاي ثانية. يفضل ان البيضات تكون بدرجة حرارة الغرفة احسن. وهسه راح ابدي اخلطهم زين. اوكي اصدقائي، هسه عندنا العجينة صارت باردة وعندي البيض جاهز. راح اشغل الماكينة واضيف البيض بالتدريج. وهسه اصدقائي باعوا العجينة شلون صارت كلش سموث. وعندي هنا بايبنج باج فتحتها وخليتها بجلاس. هسه يقولون همين بايبنج باج وكله انجليزي، تشيس مال حلواني ما ادري شو يسموه. المهم اذا ما عندكم تشيس عادي نقدر نسويها بعدين بالخاشوقة مال الشاي. هسه راح اشيل العجينة كلها بالسباتشلا، هاي اسمها سباتشلا. اشيلها كلها واخليها بالبايبنج باج. باعوا شلون عجينة تشوفوها. اخليها بالبايبنج باج، ادخلها جوا، وراح اخليه بالجلاس الى ان احتاجها استعملها. اوكي اصدقائي، هسه راح نسوي طبقة الشوكولات اللي راح تصير فوق العجينة. وعندي هنا 60 جرام من الشكر البني. لا تشيلون هم، راح اضيف كل المقادير بالكوب وبالغرامات بالشرح جوا. راح اخليها بالخلاط، وراح اضيف فوقها 60 جرام اللخ من الطحين العادي. وعندي هنا 50 جرام زبدة هم راح اضيفها. واسد الخلاط واسوي باوس، يعني دوسات خفيفة. اوكي، وراح اضيف لها خاشوقة وحدة كوكا باودر، خاشوقة من الطعام. هالقد هذا كلش كافي. طبعا ريحتها تخبل. وابدي اخلطها من جديد. هسه راح اشغلها الماكينة الى ان تصير عندي عجينة داخل الماكينة. وهسه راح اخلي العجينة بالنص. راح اخلي الطبقة الثانية من النايلون فوقها. وابدي افتحها بالشوك. اوكي، صارت جاهزة هذه وخفيفة همين. اخليها بصفحة من احتاجها استعملها.
هسه كملنا كل شيء اصدقائي ما عدا الحشو. راح نسوي كريم باتيسير بطعم القهوة. اوكي، خلينا نبلش. جدر فوق الميزان، نصفر الميزان. احتاج 250 مليلتر حليب، واضيف فوقها 150 مليلتر من الكريمة. دا استعمل هاي دبل كريم او اي كريمة انتو عندكم بالعراق. وراح اخلي له رشة واحدة شكر بس حتى لا يحترق الحليب، وحتى اطعمه راح اخلي له خاشوقة واحدة مال اكل قهوة او كابتشينو او اي شيء انتو تحبوه او اي طعم انتو تحبوه هم يصير. اوكي هاي كافي. وهسه راح اخليه على نار خفيفة بس شوية يغلي واشيله. هسه راح نحتاج 50 جرام شكر، وراح اضيف فوقها 3 خواشيق نشا مع واحد. وهسه راح اخلي فوقها صفارين بيض. هذا اول واحد، هذا ثاني واحد. وهسه اصدقائي راح اضيف الحليب ويا الخليط اللي سويناه قبل شوية بالتدريج ومع التحريك. هسه راح استعمل المصفاية وارجع الخليط مالتنا مرة ثانية بنفس الجدر. وهسه اصدقائي ارجع على النار وابقى احرك بيه الى ان يصير ثخين مثل الكاستر. واهم شي ما نستعجل عليه، شوية شوية. شوفوا اصدقائي شلون صار الكريم باتيسير مالتنا كلش ثخين وكلش سموث. اهم شي اصدقائي قبل ما يبرد الكريم باتيسير نخلي طبقة من النايلون فوقها على الوجه حتى ما تصير عليه هاي السكن اللي هو مثل القشر. اوكي يابا، هسه هاي العجينة هنا خليناها بالكيس. راح ادوس شوية لان اشوفها. اوكي هي طلعت. هسه راح ابدي اخليها بالصينية. هسه اصدقائي خليتهم كلهم بالصينية. راح ابدي اقصقص الشوكليت دوائر واخليها فوقاهم. وراح اخليهم بالفرن على درجة حرارة 180 لمدة 20 دقيقة. واني وراها اروح استريح شوية لان انكسر ظهري من التصوير. وهسه اصدقائي بعد ما طلعت البروفيتروز من الفرن بقوا هذا شكلهم. خليتهم يبردون فد 10 دقائق الى 20 دقيقة. وخليت الكريم باتيسير بالبايبنج باج. وهسه راح ابدي احشيهم من جوا. وعندي هذا بايبنج باج النوزل مالته ناعم. راح اضربها هالشكل وابدي احشيها. لازم ندرسها كلش زين. زين شايفين مو قلنا لك احنا ما عندنا من هاي البايبنج باج. عادي نقدر نفتح نصها بالسكين وندخل الكريمة من الصفحة. اكو ناس تسألني تقول لي هاي شاين شلون ناكلها؟ ما نعرف شلون، علمنا. تعالوا خلي اعلمكم شلون ناكلها. اول شي شو نسوي؟ لازم نشوف الثقل، اي وحدة اثقل وحدة نختارها. اوف هاي ثقيلة. نلزمها هيج بعدين ناكلها. نشوفوها. تخبل. واصدقائي هذه وصفة البروفيترولز محشية بالكوفي كريم باتيسير. ان شاء الله حبيتوها. وقبل ما اروح سووا لنا كومنت ولايك واهم شي مشاركة حتى اقدر استمر وياكم واسوي فيديوهات جديدة ووصفات جديدة. واني اروح اكمل غسل مواعين. وحياكم الله.